هل سمعتم قبل ذلك عن كلب كاد أن يشعل حربا طاحنة بين دولتين؟ نعم، اليوم نتحدث عن حادثة بيتريتش أو حرب الكلب الضال. حرب الكلب الضال هي غزو يوناني قصير لبلغاريا بالقرب من بلدة بيتريتش الحدودية عام 25، وقد سببت هذه الحادثة الكثير من الخلافات بين اليونان وبلغاريا في فترة ما بعد الحرب العالمية الأولى. تتلخص أحداث هذه القضية بأن جنديا يونانيا ركض وراء كلبه الذي ضل طريقه عبر الحدود من اليونان، ولذا تعرف حادثة بيتريتش باسم حرب الكلب الضال. أطلق حرس الحدود البلغار النار على الجندي اليوناني، ووفقا للجيش اليوناني فإن نقيبا يونانيا أيضا قد قتل. نظرا للمناخ السياسي المتوتر حينها تصعد هذا الموقف، وردا على ذلك أرسلت الحكومة اليونانية الدكتاتورية بقيادة الجندار بانغالوس قوة عسكرية إلى بلغاريا في محاولة لاحتلال مدينة بيتريتش، كما بعث برسالة إلى الجانب البلغاري يطالب فيها بالآتي: معاقبة قادة القوة البلغارية المسؤولة عن إطلاق النار على الجنود اليونانيين، تقديم اعتذار رسمي من الحكومة البلغارية عن الحادث، وتعويض بمقدار 6 ملايين دراخما يونانية لعائلات الضحايا، كما وأعطت بلغاريا مهلة 48 ساعة لقبول المطالب اليونانية.